كل متابعيني يعرفون علي كيكي، شاب عراقي مسلم يحب الخير للعراق. رحت للجوازات نشرت على الجوازات، رحت شفت البلدية نظفت يمنا نشرت على البلديه، رحم الله والديكم. قسما بالله انا احب الخير، والفيديو اللي نشرته لا بي اساءه ولا بي شيء، ولا انا مفكر يعني هذا الفيديو تابع الجهة او القصيدة تابعه الجهة. قلبت بالتيك توك شفت هاي القصيدة مال من؟ لقيتها مال المتنبي، شلته خليته على الفيديو مالتي. وانا تدرون بي اصلا ما احب الشوارب، الله يشهد علي، لا عندي غير توجه، لا عندي كذا، رجال ابيع مصاص ونستله. والله الموضوع كلش طبيعي، يعني سبحان الله. صفحات والبيجات ليش هيك سويتوا؟ سويتوها راي عام، مشكلة ايش كبرها ايش عرضها، اولتوها عليه وتدرون بياني. يعني والله عيب احكي شو مسوي، يعني والله العظيم شكو يعني مال الامام الكاظم راح توزعت، وكربلاء راح توزعت، والاف من الكراتين مال عندي مال جبس والعصير، 1000 كرتون اخذت منه ابو عصير راح توزعت مال الامام موسى الكاظم عليه السلام. يعني انا ما عندي اي توجه، ايش عجب هيك سويت وياي؟ والقصيده قلبت بالتيك توك شفتها مال المتنبي اللي هي هاي قبالكم. يعني والله ما انتم مو تعرفون علي كيكي، يعني شلون هيك يسوون وياي؟ ماكو تعليق سلبي ما حكيتوا عليه وسئتوا الظن بيه، وانتم تدرون بي انا شنو؟ انسان فقير وخلوق وحباب وما عندي زايدة ناقصه، لا في اليوم شفتوني اتمرقص، لا في اليوم شفتوني مسوي شغله مو زينة معيبة الي او تجيب اساءه الي، تعرفون انسان فقير وما عندي اي شغله زايدة ناقصه. والله يحفظكم ان شاء الله، وانا شفت الفيديو ما نال اعجابكم ومسحته، والكميه خير من الله. دسد يا ابو جلده.